حدوتة مصرية حدوتة مصرية حدوتة مصرية. وزي ما قلت في الأول وقلت قبل في الفترة الإخبارية إن لا أحد يزايد على ما حدث في ميدان التحرير وكل ميادين مصر. أي حد نزل من بيته وراح وقف في ميدان من ميادين مصر كان مشروع شهيد، كان ممكن يبقى شهيد الآن. فما فيش حد يزايد على أي واحد، وخاصة من اللي هم قعدوا 18 يوم في الشوارع كانوا معارضين لأي لحظة من اللحظات، كلهم مشروع شهداء. احنا بنتكلم على لقينا فيه ائتلافات وخرج معاها اختلافات كتيرة جدا، ولقينا فيه كلام بيتقال، ولقينا فيه اتمسك في الميدان بلطجية معاهم سنج ومعاهم أسلحة، واتمسك لصوص واتمسك حاجات كتيرة جدا. فلما نيجي نقول ان قلة بسيطة قد كده عشان نحافظ على هذا الوجه الرائع والعظيم اللي أصبح قدوة في العالم كله، مفيش حد يدخل يزايد علينا ويقول انتوا بتتكلموا والقلة المندسة والتريقة السخيفة اللي بتتم دي. محدش يزايد على حد، ومحدش بيمتلك الحق انه يتكلم باسم مصر. الذي يمتلك الحق الوحيد اللي يتكلم باسم ما حدث في ثورة مصر هم أهالي الشهداء. أي حد تاني لأ. في ائتلافات كتيرة جدا. أنا كإعلامي وناس كتيرة جدا من زمايلي بقينا محتارين نستضيف مين، نتكلم مع مين، ما نتكلمش مع مين. الأسبوع اللي فات احنا جبنا الدكتور صفوت حجازي وهو أحد رموز هذه الثورة، وحاولنا بقدر الإمكان في هذا البرنامج أن نرد له اعتباره بعد ما حدث معه. أيضا الأسبوع اللي فات حدثت حاجة غريبة جدا. 2 مهمين جدا جدا من اللي شاركوا بوعي ويعني بروح غير عاديه، دكتور طارق زيدان والدكتور عمرو حمزاوي، رغم ان انا شخصيا مختلف مع الدكتور عمرو حمزاوي، بس ما ينفعش اللي حصل. مش عارف اقول ولا ما اقولش، انما اللي حصل ان بعد ما كانوا في احد القنوات بيتكلموا، وانا شفت الحلقه، بيتكلموا بشكل رائع جدا على الناس الموجوده في ميدان التحرير ومطالب ميدان التحرير، فضلوا محبوسين لحد الساعه 6 الصبح وتهديدات وناس حابسينهم تحت. الناس دي طارق زيدان وعمرو حمزاوي ناس من اوائل الناس اللي كانوا موجودين في ميدان التحرير وكان ليهم دور مهم جدا جدا. عموما انا بقدم الفخر دي ومعايا طارق زيدان، انما هبدا الاول بحد يمكن انا وناس كتيره جدا من ثوار التحرير بيروا ان استاذ محمد عبد الجابر عضو اللجنه التنسيقيه لجماهير الثوره ده واحد من كوماندز الميدان، واحد من اشراف الميدان، واحد من رجاله الميدان اللي كان بيطلع فوق العمارات يجيب القناصه وهو عارف ان هو يموت في اي لحظه، ويجيبه ويمسكه ويكتفه ويسلمه للشرطه ويسلمه للجيش. ده محمد عبد الجابر، اهلا وسهلا بحضرتك، اللي ما فيش حد يقدر يزايد عليه خالص يعني. واظن ان اي حد نزل في ميدان التحرير خلال ال 18 يوم من وقتها ولحد النهارده يعرف مين هو محمد عبد الجابر. اهلا وسهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. كمان بقى معانا الاستاذ طارق زيدان رئيس ائتلاف مصر الحره، اهلا وسهلا. ومعلش اللي حصل معاك الاسبوع اللي فات. كمان بيشرفني الاستاذ محمد عيد المسؤول الاعلامي لاتحاد الثوره المصريه، اهلا وسهلا بحضرتك. معلش هبدا بالاستاذ طارق زيدان لان هو ده ايه اللي حصل معاك يا سيدي؟ اللي حصل طبعا احنا يعني دعينا لمناظره كده انا وبين عمرو في قناه الرياض مباشر، والحقيقه احنا اثناء الحلقه كانت موجوده في الميدان، كنا احنا في مبنى موجود جوه الميدان، وكانت قاعدين في بلكونه ظاهرين الميدان. فقام حد طالع على احدى المنصات الموجوده في ميدان التحرير اللي بتنتمي برضه يعني لشخصيه معينه، فده طلع وقال في الميكروفون الميدان كلها ان انا وعمرو بنقول على المعتصمين في الميدان هم بلطجيه. طبعا ده ما حصلش اصلا لان الحلقه مسجله طبعا صوت وصوره. انا ما شفتش اللفظ ده اتقال خالص، انا شفت الحلقه. ببساطه شديده يعني اي حد يخش يكتب مناظره عمرو حمزاوي وطارق زيدان على النت هيشوف الحلقه قبل كامل من اولها لاخرها. الكلام ده ما حصلش. لكن للاسف يعني ودي برضه خطوره الموضوع. الموضوع مش خطورته في عمرو ولا في طارق ولا في احمد ولا في عبيد، خطوره ان ممكن اي حد بشكل غير مسؤول. لما احنا كنا بنقعد في الميدان وعندنا منصات كنا احنا مسؤولين قدام ربنا وقدام مصر على اللي بيتقال على المنصه اللي احنا ماسكينها، وعارفين مين اللي يطلع يتكلم على المنصه بيقول ايه. وبالتالي من الممكن ان يطلع اي حد يقول اي كلام ويقول كلمه ممكن تولع البلد كلها. فالمفترض والفتنه اشد من القتل. فالمفترض ان اول حاجه ان يكون في مسؤوليه للمسؤولين عن المنصات، في مسؤوليه للي بيطلع يتكلم. نمره 3 المفترض ان يكون هناك يعني تاكد من مش اي كلمه حد بيقولها في الميدان المفروض اللي قاعدين في الميدان يصدقوها، لان من ممكن واحد يطلع يقول كلمه على شخصيه عامه او على ان مثلا حسني مبارك هرب
وده حصل وطلعت اشاعه ديت في الميدان برضه يوم الخميس، محمد كان عارف، وممكن مصر تولع على اشاعه غير حقيقيه. لا، وفي عمليات اغتيال معنوي يا دكتور طارق، يعني في عمليات اغتيال معنوي الاشخاص والافراد. انا بتكلم بس في خطوره الموضوع نفسه. اتفضل. الحاجه الثانيه، احنا طبعا توقعنا بعد المشاكل، بعد ما احنا بفضل ربنا تولينا ملف التمويل الاجنبي للمنظمات والحركات. انا النهارده عملنا مؤتمر، واحنا بفضل ربنا اول ناس ما تصدينا وعملنا المؤتمر، وبسبب المؤتمر احنا عملناه والهجوم اللي احنا هاجمناه للسفيره الامريكيه والاموال اللي دخلت من امريكا لمصر، وطبعا احنا بنتكلم في مبالغ توصل ل 250 300 مليون جنيه. فاكيد الناس المستفيدين من هذه المبالغ اللي ما يهمهمش الملف ده يتفتح، اكيد هيزعجهم جدا ان احنا فتحنا الملف دوت. وانا بقول ان احنا يعني لن يثنينا احد عن فتح اي ملف في خطر على مصر مهما حصل، يعني مهما حصل. احنا اصلا احنا مش سياسيين، احنا مش بتوع سياسه، لا انا بتاع سياسه ولا محمد بتاع سياسه ولا محمد بتاع سياسه ولا صفوت حجاز بتاع سياسه. احنا وطنيين ثوار، طلعنا لهدف معين ومحدد، وهنعمل اي حاجه عشان خاطر البلد دي، مش هيقلقنا اي شيء. اي حد يشوه صورتنا يتكلم علينا، دي اقل حاجه احنا ممكن ندفعها عشان خاطر مصر. الحاجه الثانيه اللي احنا لاحظناها برضه، ما اقدرش اتكلم عن نفسي طبعا، لكن هتكلم على يعني بدايه اللي حصل. طبعا الناس عارفه كلها صفوت حجازي شخص ممكن تختلف معه ولكن لا تختلف عليه. طبعا يمكن محمد يقول لك يمكن انا من اكتر الناس اللي كنت بختلف مع صفوت حجازي في لجنه تسائل الثوره، ولكن مش ممكن ابدا تختلف عليه وتختلف على دوره وعلى بطولته وعلى عمله. ما حدش يعرف اللي عمله صفوت حجازي في الميدان الا الناس الموجودين في الميدان. الكلام ده بيقال عليك انت نفس الحكايه كمان. يعني احنا يعني ايه، وكفى بالله شهيدا. وبرضه وانا ما اتكلم برضه حتى وعمرو حمزه، بس عايز اقول للناس ان الدقن بتاع طارق زيدان لا تعني ان هو من الاخوان، يعني لان احيانا الناس بدا يبقى عندها بشكل سطحي جدا اي حد ملتحي يبقى من الاخوان خالص. انا عايز اقول ان طارق زيدان كان اول مره دي تتقال لا ينتمي لاي تيار سياسي ولا ديني ولا حاجه. ممكن اسمع الراجل ده شويه؟ طيب طبعا هرجع لك. ايه يا عم اللي يحصل في الميدان بقى؟ بيقولوا عليك ان انت اسد الميدان والكلام ده كله. انت شايف، انت حضرت من اول يوم ولحد النهارده، انت بتقيم الميدان ازاي وايه اللي بيحصل في الميدان؟ والله هو اللي بيحصل في الميدان يعني هي ثقافه، ما حدش يعني ما بنخونش حد. انا زعلت جدا على حصل مع الدكتور صفوت حجازي. صفوت حجازي اللي كان بينام على الرصيف مع نور، صفوت حجازي موقعة الجبل كان لابس حله وبعدين قصيره كان بيحدف طوب. يتخون في الميدان ده غلط. صفوت حجازي ما تخونش من الثوار ما تخونش بعض ابدا. أيوة. ده بعض قله من الناس مدسوسه في الميدان من الثوار، مش من الثوار. الثوار شرفاء، والثوار عمرهم ما يكونوا بلطجيه، ولا سائر في ميدان التحرير بلطجي، ولا اي حد في ميدان التحرير بلطجي، وعمرنا ما كنا بلطجيه. احنا في موقعة الجبل اللي كانوا بيضربونا بالطوب ويتعوروا كنا ناخدهم من المستشفى ونعالجهم. احنا عمرنا ما كنا بلطجيه، احنا ثوار بنحب البلد دي بنخاف عليها. صفوت حجازي يعني كان ممكن يحصل منه مشكله جدا في الميدان، يعني كان ممكن يعمل يعني ايه، يعني راجل احترم نفسه واحترمنا ومشي من الميدان انسحب. لو وقف كنا ممكن نضرب في بعض. هي في ناس عايزه انصاره واللي بيحدين كان ممكن تحصل مشكله. في ناس عايزه يعني. طب وطارق زيدان وعمرو حمزاوي بقى الاسبوع طارق برضه انا كنت برضه في موضوع طارق، انا كنت واقف تحت في الميدان، ناس كتير قوي برضه، ناس من الثوار وناس كويسه برضه، بس ناس ثقافتها او فهمها ناس ضحك عليها او مش عارف عليها ايه، ان طارق قال عليكم بلطجيه. يا جماعه طارق ما قالش بلطجيه. انا في واحد كان اسمه احمد قال لي طارق قال علينا بلطجيه وقعد يزعق، قلت له يا ابني طارق ما قالش كده، طارق بيقول كذا، بيقول انا مش مع الاعتصام، انا مع مبادئ الثوره، انا من الثوار. طارق زي اللي كان خيمته هنا، طارق زي اللي كان بيشيل رجلين عليه لابس البلطو ده البلطو الرمادي طارق زي ده. الراجل اقتنع وطلع طارق زي فوق وكلمهم كل حاجه. هي عايزه الناس يعني معلش. ايوه بس المشكله يا استاذ محمد من اللي بالاول اللي بيحرض عليه. ما هو هنا التحريض في منتهى الخطوره، ممكن حد متهور شويه ممكن يأذيه. ما اللي بيحرض مين حضرتك؟ اللي بيحرض الناس اللي عايزه تقضي على رموز الثوره. طارق زيدان، صفوت حجازي، مشوار زكي، محمد عبد الجابر. لا يعني الحمد لله ده كرم من عند ربنا سبحانه وتعالى. يعني الواحد الحمد لله بيتقي الله في كل حاجه. طيب انت شايف اللي موجودين في الميدان، لان في البعض، يعني انا شخصيا ضد لفظ البلطجيه، انما انا بقول ان في بعض الناس اللي بتدخل داخل تندس وسط هؤلاء الاشراف علشان ينتقصوا من قيمتهم ومن قيمه الثوره. بص يا سيد، يعني 30 سنه فقر، 30 سنه عذاب، 30 سنه مفيش تعليم، 30 سنه مفيش فكر، 30 سنه اعلام ضحك على الناس. فكل واحد حسب فكره، كل واحد حسب دماغه. الناس كلها مش مولات عليا، الناس كلها مش اغنياء، الناس كلها مش متعلمه، الناس كلها مش فاهمه كل حاجه.
يعني في ناس يعني واحد بيزعل من حاجه، يعني ناس زعلوا من طارق زيدان عشان قال انا مش معتصم، فكل واحد حسب فكره، حسب ثقافته، حسب هدفه هو عايز ايه. زي طارق زيدان اللي كان معانا هنا، هو زعلان ان طارق زيدان ما اعتصمش معاه، اللي طارق زيدان كان معاه في الاول، ازاي ما يقول لا أنا مش مع الاعتصام، لا عايز يقف عشان لا. طارق زيدان فاهم ان هو عايز يمشي حاجه البلد، عايزين نشوف يعني اصل كلنا احنا 85 مليون، مصر مش ميدان التحرير، مصر مش ميدان التحرير. في ناس وقفوا قدام بيوتهم احسن من اللي نزلوا ميدان التحرير حموا بيوتنا. انا عندي العماره، عندي 3 بنات وعندي ولد، كنت في ميدان التحرير، كان شباب الشارع كله واقف عامل خدمه في الشارع، هل دول مستشارين ما شاركوش معايا؟ وانا ربنا اداني القوه وطلعت العماره وضربت الناس وجبت البلطجيه وجبت الظباط القناصه ومعاهم الطوف ده كله ليه؟ عشان حاسس ان في حد في ظهري ورايا يحميني في شارع عندي وشارع عند ده وعندك وعند طب ده. انت ما بتقولش الكلام ده في ميدان التحرير ليه؟ انا بقوله وبتكلم مع الناس كلها الحمد لله. انما انت بتقول الثوار ما بيخونوش بعض والثوار ما بيشوهوش بعض والثوار ما بيعملوش ده، امال مين اللي عمل ده؟ ناس دخيله، لكن الثوار اقسم بالله الثوار لا يخونوا بعض. احنا كان عندنا هدف واحد، سكوت النظام، سكوت ميدان التحرير كنت تشم ريحته. احنا قعدنا 18 يوم في ميدان التحرير، من اجمل 18 يوم في حياتي. استاذ محمد، وجهه نظرك في المطروح ده ايه؟ طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. وانا هتكلم، طبعا انا مسؤول اعلامي في اتحاد الثوره المصريه، لكن انا هتكلم بصفتي الشخصيه عن الاحداث حتى لا اجر باحد مع رايي الشخصي. اولا من منطلق ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون. هتكلم. اتفضل. الديمقراطيه، كلنا خرجنا من يوم 25 لغايه هذه اللحظه عشان الديمقراطيه، علشان نحقق الديمقراطيه. ومن العجيب لما جات لنا فرصه ان احنا نحقق هذه الديمقراطيه، لما نمارسها، من العجيب اول ما جت الفرصه ان احنا نحقق هذه الديمقراطيه، انا مش هقول كلمه عشان ما تتحسبش عليا، خايف يعني، خايف اقولها ماشي عشان خايف. بتتحسب. ماشي. لان بعض اصحابي الجمال اتصل بيا في موقعة هسميها موقعة طارق زيدان وعمرو حمزاوي، على غرار موقعة الجمل. اتصل بيا فبيقول لي الحق صاحبك محجوز في الجزيره. قلت له لو جيت هتحجز في 25 يناير. لان نفس الفكر، ما طب انا هاجي اعمل ايه؟ هاجي اضلل، هاجي اكذب؟ لا، ولا تلبسوا الحق بالباطل. وبالتالي لما جات لنا الديمقراطيه عشان نمارسها بقينا احنا الوصيين على الديمقراطيه. احنا اللي بنرفض الديمقراطيه ان تتحقق فينا. احنا خرجنا علشان يعني خرجنا عشان الديمقراطيه، وعندما جاء الفرصه ان احنا نمارسها في غيرنا. يا سيد الفاضل، اصل الديمقراطيه دي، الديمقراطي هو الذي يحقق الديمقراطيه في نفسه، لا يحققها في غيره. كويس. حتى يكون ديمقراطي. كويس. هذه اول نقطه. النقطه الثانيه، انا بعقب على كلمه الاستاذ محمد ان مصر مش ميدان التحرير. الان مصر مش ميدان التحرير، ولكن مصر في السابق في 25 يناير كانت ميدان التحرير، كانت ميدان ال40، كانت ميدان خالد ابراهيم، كانت جميع الميادين. فخرج 18 مليون يحققوا مطالب نيابه عن ال 85 مليون. ما انا هقول لك، خرج ال 18 خرجوا خروج زاحفين. في اللي خرج حافي، في اللي خرج وربنا جعان، في اللي خرج وبيتقاسم رغيف العيش في الميدان. واسال طارق زيدان واسال محمد عبد الجابر كنا بنعمل ايه في ميدان التحرير، 7 أو 8 في رغيف عيش واحد. انا مش عايز ابكي عشان ما حدش يقول ان احنا بنتصنع. اقسم بالله يا استاذ سيد، اللي احنا شايفينه النهارده، مش عايز اقول تهريج لانه اكتر من التهريج. لما واحد، وهقول بالاسم، اسمه امين حامد، شغال عند واحد تاني مش هذكر اسمه، الواحد التاني يدعى انه متهم في قضيه. لو متهم، وانا بقول دلوقتي لو هذا الشخص متهم، انا اول واحد سارفع السيف على رقبتي، لاننا خرجنا. انا بالنسبه لي يوم 26 مش يوم 25، انا خرجت وما كنتش خايف، وكان هناك نظام عتيد. في اقوى من مبارك يا استاذ سيد؟ ربنا في مصر كان في اقوى من مبارك؟ ما كانش في حد اقوى. الشعب كان اقوى. حصل ان الشعب اصبح اقوى من مبارك، ومع ذلك خرجنا. فما فيش، مش هنخاف دلوقتي. قالوا ان في واحد متهم في موقعة الجمل مؤخرا، جابوه